الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان. الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان. الله الله الله. الرحمن الرحمن علم القرآن علم القرآن خلق الإنسان